Bonjour mes chers élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. فهاد الحصة هادي غادي نشوفو غادي نديرو les exercices ديال la grammaire اللي ديجا شفنا la leçon ديالو le groupe sujet et le groupe verbal. Je m'entraîne, entoure le GS et souligne le GV dans chaque phrase. غادي ندورو على le GS le groupe sujet وغنسطرو على le GV في كل جملة. Les personnalités célèbres يعني الشخصيات المعروفة travaillent dans différents domaines كيشتغلوا في ميادين مختلفة. دابا هاد الجملة هادي فين هو لو جي اس لو سوجي فين هو لي personnalités célèbres كتبقى غادي حتى كتوصل لو فيرب منين تلقى لو فيرب حبس هذاك كيكون هو لو سوجي عاوتاني من لو فيرب وانت غادي حتى لاخر جملة مع لي كومبليمون هذا كله سي ان جي في داكوغ. يلا دابا اون تور لو جي اس غادي ندورو على لو جي اس قلنا هو لي بيرسوناليتي سيليبر هذا كله سي ان جي اس اي سوليني لو جي في كيبدا من لو فيرب من طرافاي وانت غادي. لا دوزيام فراز جمال الدبوز وقاد المالح سون دو زوموريست ماروكان يعني هاد قاد المالح والدبوز جمال الدبوز بجوجهم واحد جوج كوميديين مغاربه داكوغ. فين هو لو سوجي جمال الدبوز اي قاد المالح سون ها هو لو فيرب دونك هذا كله سي ان سوجي قاد المالح اي جمال الدبوز. Ou le groupe verbal هو sont ها هو sont هذا c'est le verbe être sont deux humoristes marocains. La troisième phrase après le championnat يعني بعد البطولة حكيم زياش a reçu le soulier d'or يعني هاد حكيم زياش يعني تلقى عطاوه الحذاء الذهبي. دونك فين هو لو سوجي ديالنا هو حكيم زياش حكيم زياش صافي. فين هو لو غروب فيربال من a reçu حاز على الحذاء الذهبي هذا سي لو فيرب avoir a reçu يعني لو فيرب هذا لو فيرب recevoir au passé composé مصرف مع avoir a reçu داكوغ. هذا كله سي ان جي في. André Azoulay a été placé à la tête de l'UNESCO. فين هو لو سوجي ديالنا هو أندري أزولاي صافي. لو غروب فيربال هو a été placé يعني كان على رأس منظمة اليونسكو. شوفوا دابا دوزيام اكزرسيس. remplace les GS par غادي نعوضو الجروب سوجي بإل ولا ال ولا إل ولا ال ديال البلوريال. chaque jour كل يوم سارة بلالي apprend davantage sur le Covid-19 auprès du docteur راول داكوغ. دابا فين هو اول حاجه باش قبل ما نعوضو غنشوفو نقلبو بعدا فين هو لو سوجي باش نعرفوه كي داير واش ماسكولين ولا فيمينا ولا فيمينا بلوريال ولا ماسكولين بلوريال باش نشوفو باش نعوضوه. ابري شاك جور فين هو لو سوجي سارة بلالي هذا هو لو سوجي ديالنا هو سارة بلالي كي داير هذا السوجي فيمينا ولا ماسكولين هذه سي اون في سي اون جون سيانتيفيك كيما ديجا شفنا سارة بلالي دونك سي اون في باش نعوضوها بال لا troisième personne ديال دو سانغولي صافي. دابا غادي نعاودو نكتبو الجمله ومن نوصلو للسوجي غنعوضوه بال بحال هكا. غادي دير شاك جور هاد سارة بلالي غتعوضها بال وتكمل لا فراز ديالك وتكمل لو فيرب غير هادي اللي غديرها بال وتقول apprendre davantage sur la Covid-19 وتكمل حتى التالي ديال الجمله داكوغ. tous les artistes marocains يعني جميع الفنانين المغاربه ont participé au festival Marrakech du Rire جميع الفنانين المغاربه شاركوا في ديك مهرجان ديال مراكش للضحك.
دابا غادي نشوفو فين هو لو جي اس. السوجي ديالنا هو tous les artistes marocains. شتي هنا on participer هذا لو فيرب دونك غنحبسو حد هنا. هاد tous les artistes marocains كي داير هاد لو سوجي هذا les artistes يعني pluriel. un artiste féminin pluriel masculin pardon يعني مذكر جمع les artistes كنقولوا un artiste يعني فنان دونك il هذه اللي كتعوض لنا ان سوجي كي ماسكولين بلوريال. داكوغ هذه كلها tous les artistes marocains غنعوضوها باش ب il avec s صافي. وغنكملوا لا فراز ديالنا. شنو داروا؟ ils ont participé شاركوا ils ont participé au festival Marrakech du Rire. D'accord? Ils ont participé au festival Marrakech du Rire. Je vois la dernière phrase. Jamel Debbouze a lancé le Jamel Comedy Club. فين هو لو سوجي ديالنا هو جمال دبوز. منا كيبدا لو فيرب a lancé هذا لو جروب فيربال. دونك جمال دبوز باش غادي نعوضوه سي ان سوجي ماسكولين سينغولير هو غنعوضوه بهو اللي هي il. داكوغ il وتكمل لا فراز ديالك il a lancé يعني اعطى الانطلاقه ديال هاد جمال كوميدي كلوب. داكوغ دابا كنظن واضح. Je m'évalue pour chacune des phrases يعني لكل جملة من هاد الجمل classe les groupes de mots dans le tableau suivant. غادي نرتبوا هاد مجموعة الكلمات في هاد لو طابلو اللي مكون من دو كولون. عندنا هنا جي اس اي لو جي في. هنا نقراو الجملة ونكتبوا لها الجي اس ديالها هنا والجي في ديالها هنايا. الجملة الأولى سارة بلالي veut former une équipe de chercheurs au Maroc. يعني هاد سارة بلالي باغا تكون واحد الفريق ديال الباحثين في المغرب. فين هو لو جي اس ديالنا هو très bien سارة بلالي. غادي نكتبوه هنايا. لو جروب فيربال veut former une équipe de chercheurs au Maroc. كله veut former une équipe de chercheurs. غادي تكمل لا فراز ديالك de chercheurs au Maroc. Certains Marocains exercent dans le milieu politique. يعني بعض المغاربة كيزاولوا السياسة ولا كيتمرنوا على السياسة على الوسط السياسي. كيتمرنوا باش يدخلوا الوسط السياسي ولا يمارسون السياسة. فين هو لو سوجي ديالنا هو certains Marocains. هذا هو لو سوجي ديالنا بعض المغاربة. Le groupe verbal هو exerce dans le milieu politique. La troisième phrase Sa Majesté le roi Mohamed VI a décoré des personnalités marocaines célèbres. يعني الملك محمد السادس Sa Majesté يعني صاحب الجلالة الملك محمد السادس a décoré يعني وسم بعض الشخصيات المغربية المعروفة المشهورة. يعني وشحهم ولا عطاوهم أوسمة. داكوغ شنو غادي نديرو؟ فين هو لو سوجي ديالنا هو Sa Majesté le roi Mohamed VI. Sa Majesté le roi
محمد 6. هذا هو لو سوجي ديالنا. لو جروب فيربال هو ا ديكوري. ا ديكوري يعني وسم ولا وشح بعد شخصيات معروفة، يعني يعلق لهم أوسمة دي بيرسوناليتي ماروكان. صافي وتكمل لا فراز ديالك ماروكان سيليبر. داكوغ نشوفو دابا l'exercice suivant. complète avec un GS ou un GV. يعني غادي نكملو اما بسوجي ولا بكوب فيربال. لا فراز الاولى عندنا هنا الفراغ وعندنا ا reçu une médaille d'or، يعني حاز على الميداليه الذهبيه. شنو غادي نديرو هنا عندنا الجروب فيربال، عاطينا الجروب فيربال ا reçu، هنا خصنا لو جي اس. شنو غادي نديرو باغ اكزومبل غنديرو لاتليت العداء. l'athlète a reçu une médaille d'or. احنا درنا sujet. d'accord. هذا c'est un nom commun. la scientifique يعني العالمة des recherches dans un célèbre laboratoire، يعني قامت بأبحاث في واحد مختبر يعني شهير. شنو غنديرو la scientifique a fait. شتي حنا خاصنا verbe le groupe verbal a fait des recherches. هنا la troisième phrase a rejoint ses parents immigrés en France en Europe، يعني التحق ولا التحقات بوالديها المهاجرين في أوروبا. هنا تقدر دير بزاف لي بوسيبيليتي، تقدر دير il a rejoint، تقدر دير elle، تقدر دير شي ان نون بروبر ديال شي واحد ولا ديال شي وحده، ولا دير لو غارسون، ولا دير يعني بزاف كاين بلوزيور بوسيبيليتي. داكوغ لا في لا فام بزاف ديال لي بوسيبيليتي. حنا غنديرو هنايا درنا هنا ان نون بروبر، دابا غنديرو ان برونو، غنديرو الا الا rejoint يعني التحقت بوالديها. لي بيرسوناليتي سيليبر يعني الشخصيات المشهورة، هنا عندنا dans leur pays d'origine، يعني الشخصيات المشهورة شنو وقع لها في البلد ديالها الأصلي. غادي نديرو لي بيرسوناليتي سيليبر يعني sont honorés، يعني كرموا، يعني كرموهم في البلد ديالهم الأصلي sont honorés. D'accord, les personnalités célèbres sont honorées dans leur pays d'origine. Troisième exercice, compose une phrase avec chacun des GS suivants. Le sportif, la femme politique et il. Il avec S. D'accord. Le sportif, شنو غادي نقولوا عليه؟ Le sportif هذا c'est un يعني c'est un sujet. Le sportif شنو كيدير الرياضي؟ كيتمرن. Le sportif s'entraîne chaque jour ou tous les jours. Le sportif s'entraîne tous les matins. D'accord, tous les matins. Le sportif s'entraîne tous les matins. يعني كيتمرن كل يوم. هنا la femme politique. La femme politique هي المرأة السياسية اللي كتزاول السياسة. La femme يعني كي exerce la politique. شنو غادي نقولوا عليها؟ La femme politique la femme politique مالها a beaucoup de quoi? D'ambition.
يعني المرأة السياسية طموحة، عندها بزاف ديال الطموحات باش تغير، يعني باش تحسن من البلاد وتطور منها الى الافضل. لا فام بوليتيك ا بوكو دامبيسيون. هذا لو ديرنيير برونون عندنا il avec s. غادي نديرو il visite، يزورونا. il visite la tour حسن. tout simplement il visite la tour حسن. زاروا ولا هذا في لو بريزون. يزورونا صومعة حسن. Le sportif s'entraîne tous les matins. La femme politique a beaucoup d'ambition. Il visite la tour حسن. صافي mes chers élèves، بهكا نكونوا سالينا la page 17 les exercices ديال la grammaire. À la prochaine séance, Inch'Allah.